أحد أكتر الأفكار ثورية في تاريخ علم النفس اترسم في مثلث متواضع متقسم لخمس أقسام. ظهر لنا أول مرة سنة 1943 في واحدة من المجلات العلمية الأمريكية، ومن ساعتها أصبح أحد الدعامات الأساسية للتحليلات النفسية وعروض الأعمال على حد سواء. طب إيه هو المثلث ده؟ مين صاحبه؟ إزاي هو مهم لكل واحد فينا؟ اسند ظهرك واديني انتباهك خمسة. أنا عمرو ودي يودي مايند، وهنا بنحاول نفهم نفسنا علشان نقدر نفهم العالم اللي حوالينا. هرم ماسلو للاحتياجات هو أحد أعمال عالم النفس الأمريكي من أصل روسي إبراهام ماسلو، وعلشان كده اتسمى باسمه. ماسلو صاحب ال 35 سنة كان مهتم في معظم أعماله بفهم معنى الحياة، وفي مسعاه علشان يخلي الحياة ليها مغزى ليه وللي حواليه لاحظ إن الناس عندهم خمس أنواع أساسية من الاحتياجات، منها الفسيولوجية الجسدية يعني، ومنها النفسية. المرتبة الأولى من الهرم بتروح للاحتياجات الغير قابلة للتفاوض زي المية والأكل والدفء، وفي المرتبة التانية بيجي احتياجنا للأمان والحماية، وبعدها بس بننتقل للاحتياجات النفسية. في المرتبة الثالثة بيجي احتياجنا للانتماء والحب، وفي المرتبة الرابعة احتياجنا للاحترام، احترام الآخرين لينا واحترامنا لأنفسنا. وبيتربع على قمة هرم ماسلو في المرتبة الخامسة رغبتنا في تحقيق الذات، واللي بيوصفها ماسلو بأنها أن يحيا الفرد وفقا لإمكاناته الكاملة. خلينا نتفق على أن نظرية ماسلو قيمة جدا ومفيدة لكل واحد فينا، وهنعرف ليه بالتفصيل بعد شوية، لكنها بتظل نظرية. طب يعني إيه؟ أي موديل أو أي إطار عمل بيكون وظيفته تبسيط وفهم الواقع، لكنه ما يقدرش يعكس الواقع بكل تعقيداته. وكمان تم توجيه بعض الانتقادات للنظرية دي، بداية من إنها بتفرض نمط خطي للتقدم عبر مراتب الاحتياجات، من الاحتياجات الأساسية وصولا للاحتياجات الأكثر سموا زي تحقيق الذات، واللي في بعض المجتمعات مش بيكون حتمي، وصولا لأنه لم يثبت أصلا أن السيد ماسلو عرض نظريته بالشكل الهرمي اللي احنا عارفينه النهاردة. وده يخلينا نطرح تساؤلات كتير حوالين المعلومات اللي بنتعامل معاها كمسلمات، وهي ممكن تكون تم إعادة صياغتها من ناس مجهولين عادي جدا. ولكن خلينا نعترف أن طريقة العرض الهرمية دي لا تخلو من الوجاهة، لأنه بالفعل احتياجاتنا الجسدية الأساسية بتحتل مساحة أكبر بالنسبة لأهميتها الحيوية لوجودنا، أكتر من احتياجاتنا النفسية اللي هي مهمة برضه، ولكنها مش بتمثل خطر مباشر على حياتنا. تاني، مين هيفكر في تحقيق الذات وهو مش عارف وجبته الجاية هيوفرها ازاي؟ طيب المعلومات دي تبدو مفيدة ومغرية، بس أنا وإنت والأستاذ اللي قاعدة في الآخر هناك دي ممكن نستفيد منها في حياتنا ازاي؟ ممكن استخدام هرم ماسلو للاحتياجات كأداة تساعدنا نرتب أولويات حياتنا علشان ندي الاهتمام المناسب لاحتياجاتنا حسب الأولوية الحالية. كمان ممكن تنبهنا إننا ما ينفعش نعيش حياتنا مركزين على تلبية احتياجات بعينها وتجاهل احتياجات تانية، زي إننا نركز على تلبية احتياجاتنا الجسدية مع أهميتها طبعا وإهمال الاحتياجات النفسية أو العكس. كلنا محتاجين نوازن بين الجانبين الجسدي والنفسي، مع الانتباه لأولوية كل جانب حسب المرحلة الحالية والاحتياج. لو بصينا على أي مرحلة من مراحل حياتنا من خلال منظور هرم الاحتياجات، ممكن نلاحظ إن قاعدة الهرم عندنا عريضة حبتين، لأننا وتحت ضغط الظروف مركزين أغلب طاقتنا لتلبية احتياجاتنا الأساسية زي السكن والملبس والمأكل، لأنهم مهمين وأي نقص فيهم بيوترنا وبيزعجنا، وبنهمل احتياجات تانية زي الحب الصداقة واحترام الذات. والعكس ممكن يكون صحيح، ممكن نلاحظ إننا مش منتبهين للاحتياجات الضرورية لرعاية أنفسنا وأسرنا، ومركزين أكتر على اكتساب احترام الآخرين وتحقيق صورتنا الذاتية. كلمة السر هنا مش المساواة، ولكن التوازن حسب الأهمية الحالية. كمان هرم الاحتياجات ممكن يساعدنا في حاجات كتير تانية زي تعزيز التواصل والتعاطف، ففهمنا لاحتياجات الناس اللي حوالينا ممكن يخلينا نتعامل معاهم ومع متطلباتهم واحنا شايفين احتياجاتهم نابعة منين بالظبط. ممكن كمان يساعدنا لحل مشكلاتنا الشخصية، لأن أغلب مشاكلنا مع شركائنا بيكون سببها عدم تلبية احتياج ما. ممكن فهمنا لاحتياجاتنا واحتياجات شركائنا من منظور هرم ماسلو والتعبير عن الاحتياجات دي بوضوح يخلينا نتجاوز بعض المشاكل دي. كمان ممكن يساعدنا في تحديات العمل من خلال فهم طبيعة الاحتياجات البشرية. ممكن بالنسبة للناس اللي موجودة في مناصب قيادية دعم وتحفيز الأفراد بناء على احتياجاتهم الفردية. كمان وعيهم بأن أي تهديد لاحتياجات الأفراد الأساسية زي الأمان الوظيفي والمادي هينهي أي مجهود لارتقاء الفرد وسعيه لاكتساب احترام الآخرين أو تحقيق الذات من خلال اكتساب المهارات والإبداع وإيجاد حلول مبتكرة لتحديات العمل. وبس كده، سلامات.